وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا عبد الواحد عن عاصم بن ابي عثمان النبي البشري رضي الله عنه قال لما غزا رسول الله صلى الله عليه وسلم خيبر اول لما توجه رسول الله صلى الله عليه وسلم اشرف الناس على وادي قال يغلب بيوم وادي فرفعوا اصواتهم بالتكبير القوانون جبل فقال وجنا الله اكبر لا اله الا الله وجوهنا تخرج دابه شابسي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارفعوا على كتبكم نرجو كيف ظنون انكم لا تدعون شيخنا وهي اسم كنت غائبتا انكم تدعون سميعا قريبا وهو معكم الذين جهر مفرد مراتكم جهر مراتي مفرد مطلق جهر لكم مطلق جهر لكم جهر مفرد يربعون ما يلميه دير چلے واحد شابسي وانا قد مذهب رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا المقبل سمعني وأنا أقول لا حول ولا قوة إلا بالله فسمعه قال هذه كده بجهل سمع كذا المولانا سيوم الجهل مفرد مراد وأنا أقول لا حول ولا قوة إلا بالله فقال يا عبد الله بن قيس قلت لبيك رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ألا أدلكم على كلمة من كنز من كنوز الجنة قلت بلى يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فداك أبي وأمي قال الكنوز من التبيل دي لا خيبة وفسير دي مناسبة الجواب قال لا حول ولا قوة إلا بالله وبه قال حدثنا البكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد قال رأيت أثر ضربة في سام سلمة فقال يا أبا مسلم ما هذه الضربة قال هذه ضربة أصابتها يوم خيبر فقال مصيبة سلم زخمي شو قال النبي عليه السلام تفنفس في ذلال نفسات اندريت شوف يا أبرد أو قرن نفسات آغي شوف توجه لاعي وسلوه ما شاء الله أو دريم ثابت شوف دمم ثابت شوف دريد دم ثابت شوف أو لاعي وسلقلين وسلم ثابت شوف نور بجس شاكي فما اشتكيتها ما شكايت معصوص تكري دربي درنا نقوري موجودة بدور الفاقم خلاص أجل خبر أو مناسبة دباب سري لا خيبر کی زخمی دي ديمنا او دا رسولاسی دي امام بخاری دي مکی ابن ابراهیم یو یزید ابن ابی عبید دوان او سلمہ ابن اکوان تری دا رسولاسی شو لیکن دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سنائی دي دا مکی ابن ابراهیم دا امام ابو حنیفہ کیا کرتے ورپسے جاہاں وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا ابن ابي حازم عن ابي يزيد رضي الله عنه قال لقد النبي صلى الله عليه وسلم والمشركون في بعض مغازيه مناسبة الى خيبر فاقتتلوا فما كل قوم الى عسكرهم وفي المسلمين رجل لا يدعو من المشركين شهادة ولا فاقة الا تبعنا فضربها بسيفه فقيل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ازر احدهم ما ازر فلان تمرا فائدہ بچاؤں رسولہ فقال إنه من أهل النار فقالوا أينا من أهل الجنة إن كان هذا من أهل النار فقال ذكرت مجاهد وبلا خلق مرقبا فقال رجل من القوم لأتبعنه فإذا أسرع وأبطأ إذا قربان فمن تكريا بتاخيره لا صلي وسلام فإذا أسرع وأبطأ كنت معه حتى جرح فاستعجل الموت فوضع عيسى سيفه في الأرض وزبابه بين ثدييه ثم تحامل عليه فقال فقتل نفسه فجاء الرجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال أشهد أنك رسول الله فقال وما ذاك فأخبره فقال صلى الله عليه وسلم ويا كان جبلنا فقال إن الرجل لا يعمل بعمل أهل الجنة فيما يبدو للناس وإنه لمن أهل النار أو تخطئ فاعلا كان ويعمل بعمل أهل النار فيما يبدو للناس وهو من أهل الجنة به قال حدثنا محمد بن سعيد الخزاعي قال حدثنا زياد بن ربيع عن أبي عمران رضي الله عنه قال نظر أنس إلى الناس يوم الجمعة فرأى ضيافة فقال كأنه سعد يهود خيبر أو أنس نبصري بجمعة كها دي بصر كي أخيرا كرا غيرو أنت دي خلق توقت فرأى ضيالسا داغي بصرون طول صادرون فراتو دبوتو طول صادرون فراتو دبوتو فقال كأنهم الساعة يهود خيبر داخل قدرات دي لك خيبر يهوديان سمعت يقول ولو بخيبر الحمد وكذا خذا شعار نوس حكم يستري ودا منظر يا حكم يستري چطور صادر بوټو والا سره جوړ شي کنه او څه جوړ شي کیونکه هغه زمانہ کې د يهوديانو سو شعار اوس دې زمانہ کې د يهوديانو شعار نه دي اوس هغه یو مخصوص ټوپه په سر یې دلته د جالې ټوپه په سر یې جالو
तो पसरिया लगा वो वाला टोपे पसरी द जालेहा उडेने पसरी द सर पमियत पड़ता है ये हुजा शिआर है सब ला होकर या उकरेली देखिए होता तो कबान से दागड़ी खुदा तवी और टोपे से उसको बोले बात के हुजा पलिमेंट तरकारी dari sar pada para wali punya tope udene punya tope ini no ara tope de yahudano nishan de zem bajale prede prede agar shi'ar de yahudian hoda zana ma to yara wardiste da to aga ma pare lage una tala ma hoda shi'ar de yahudian na de vele ma laga ma ne de होता सो बने तो बोले यहूदियन पर एक कपड़ा द पास ट्रेन है होने टोपे वड़ा होंगे नको से आला के आते और बसे शाह वही قال حدثنا عبد الله بن مسعود قال حدثنا टोपे बसरा में पदे सके देखिए पड़े वाजे में कबाल पे किसी से पदे जाले पर तो से क्या है अपने ने एक बात यार कोई मलेदार टोपे मार पर की बसर के तो कोई मलेदार आला पट्टी बसर है अड़ते है पतो रिवा मुंडा कोटे बसर के वो पट्टी बसर के जब कोई बगसकार है हत्ता बगसकार अलग बखले कोरे लड़के के दास होता कोई पटको क्यों कर दे रहा है तो कला का लड़की पूछी होता कर दे तो कला ना लड़के दास वाला बखला है खला लड़की जाएगा मुबारक कर इला आलेमान तो कितना दास लड़की मुंडी कर दे खला काम तलाक के नहीं और बसे जहां वही قال حدثنا عبد الله بن مسعود قال حدثنا فاطمه بن ابي عبيد أنوار تخلف على النبي صلى الله عليه وسلم في خيبر وكان رميلا أردت فاتحه بخيبر के وكان رميلا يسترق بمار आशो में चेशम के दस्तर बोलों को भेगी فقال أنا أتخلف أنا हमजा मुक़द्दर का इस्तिफ़ाम जब उस तो पैगंबर ने बात की तो बाले है कभी और सर मर्जत لا كذا ورسول فلما بتنا الليلة فقط إلى الأغشبة التي فتحت فناغيك فترة لا يوحاش قلا وبنجانا شفتر قولي ورحا जब सभा इंशाअल्लाह ताकि नज़ारा टोलो कलाकार तफसीर लिखा इंशाअल्लाह सभा थोड़ा और प्रिय न हुजूर पाक तशबीह न हुए बेसार बजंडा वरको गदन या लाया खुदा नशक्त रबी ने अखली बजंडा गदन नमाज लासना अगसरी युहिब्बु अल्लाह व रसूलुहु यफ्तहु अलैहि अल्लाह बिफतह वली नुमुन टोला जो में दरो इदा खुद में मनक़बत दियो बफतह हज़रत बला राशि चाले जंडा वरका और फिर अल्लाह दा खुद इस्लाम को वर्दी क्या वज़री हाज़ा अली فأعطاه غلي جنة وفتحها عليه دا سخت خلا ودور غليما فدولو في جد خلا أو تفاصيل سبا درتبه إن شاء الله سبا وقت راجنو لكن مدينة كيف يبقى إن شاء الله الذي والبس إن شاء الله وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن أبي حاتم قال أخبرني سهل بن سعد رضي الله عنه وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم خيبر لأعطين هذه الراية غدا رجلا يفتح الله على يديه ويحب الله ورسوله ويحب الله ورسوله قال فبعض الناس يذوقون غيرتهم أيهم يعطاها فلما يذوقون توجنا كل شيء يعني الصحابة خوب نور أيوة قد يسوون جانون مخي بكير بجانب مالا ولقد من أبدي أو ذا الله ذا خوب جانب غيرنا خوب دي أري مصداق دي فلما أصبح الناس غدوا على رسول الله فلما أصبح الناس غدوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم يرجون أن يطاها فقال أين علي بن أبي طالب فقالوا هو يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يشتكي إليك بيستاذ وبصير إليك فأتي به فبصقه لا يطلقون ذلك دم سر لا صابت فها فبصق رسول الله صلى الله عليه وسلم في عينيه ودعا له فبرأ حتى كأن جنته في وجهه ولك جرد بماري بينها جابها فأعطاه الراية فقال علي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى يكونوا مثلنا إذا هم بجان مسلمانان بيرا يقول جاكم يا مسلمانان فقال كن خضروان على رزقك في إطمئنان حتى تنزل بساحتهم داغي ميدان دا ثم ادعوهم إلى الإسلام أو قولا كتبه في ممحك دعوت ورفل دوبارا ورقا أو خبر ورقا بما يجب عليهم من حق الله فيه بإسلامك فوالله كي يوقع سنتات الله لا تبصر مصطفى سبب ذلك ولكي دادا لبهتر دي أن يكون لك عمر النعم سرساوي حوخان مصر دا زمانك بهترين مالو شابه وبه قال حدثنا عبد الغفار بن داود قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن
नजवाया वही قال حدثنا ابو الوليد وبه قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا شعبة وقال حدثني عبد الله بن مغفل قال حدثنا وهب قال حدثنا شعبة عن حميد بن هلال عن عبد الله بن مغفل رضي الله عنه قال كنا محاصرين ده خيبر محاصره کړو ورما انسان بجراب دا یو خیبرنا دا یو قلعه محاصره کړو کنه قلاګانې وی ټول انسان په یو شدان باغی کې واس کاوه یو چاته غنیمت کې حاصله ورګرابي وشتا بما ورټوب د جرابي انسان چې اتفاق مې په شاته نبی عليه السلام مخایا مې وکړه چې واځي چې ټوکو وګور عبد الله بن مغفل په خیبر کې د مناسبت دبا وفيه قال حدثني عبيد بن اسماعيل عن ابي اسامه عن عبيد الله عن نافع بن وسائل عن ابن عمر رضي الله عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى يوم خيبر عن اكل الثوم وعن لحوم الخنزير اوګه ما د دې تفصیل تیر د کتاب ورته موقع دا څنګه چې حرام ده چې مجلس ته یا جمعه ته دې مې استعمال وها وعن لحوم الخمر الاهليه نهانا في الثوم صوم دا تجاوز نافع او لحوم د عمر د سالم نه مې ودلې دي قال ابن عمر شاګردان کبا وبه قال حدثني يحيى بن قزان قال حدثنا مالك بن ابي شهاب بن عبد الله والحسن بن محمد بن علي بن ابي جماعه علي بن ابي طالب رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن وقت النساء تفسیر راځي کتاب النکاح کې ها معنا لغوي اصطلاحي وجد حرمت اختلاف د نصوص او تطبیق دا ټول راځي د آیت په معنا نهى عن وقت النساء يوم خيبر وعن الحمر الانسيه او اهلی ماته الانسي ونستبقى هذا غير احتراز وحشينا وبه قال حدثنا محمد بن مقاتل قال اخبرنا عبد الله قال حدثنا عبيد الله بن عمر عن نافع بن عمر رضي الله عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى يوم خيبر عن لحوم الحمر الاهليه وبه قال حدثني اسحاق بن نصر قال حدثنا محمد بن عبيد قال حدثنا عبيد الله عن نافع بن وصالح بن عمر رضي الله عنهما وان نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن لحوم الحمر الاهليه وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن عمرو بن محمد بن عبد جابر بن عبد الله رضي الله عنهما وان قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم خيبر عن لحوم الحمر ورخص في الخيل غير متعلق ماذا تمحكي ويل في زمن فالإدراجات كانت مكروه التنزيهي صاحبين قول لنا مقتدير دينا معلومين او ماذا طويل او بلداني الى شتوف وجه كراهيه وجه صدا الخير معقود في نواسيها الخير الى يوم القيامه عدد الجهاد واعدوا لهم ما استطعتم من قوه ومن رباط الخيل هذا ذكر وللتقدير او بلد ما سر حديث جنها عن اكل الخيل والبغال والحمير رواية ضعيف دي نو ذکر کراهیت مانو او بل ما تبلم ویلو چې الله پاک سوې قرآن کریم کې والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة نشارف اعلى منفع الحكيم ذکر کوي په ادنا نه کوي نو کا اگر جایز به خامخا دا ذکر کړي غیر دې ټول نه تصریح پکې نشتا نو کراهیت دې معلومه اور بس اشاره وبه قال حدثنا سعيد بن سليمان قال حدثنا عباد بن الشيباني قال سمعت ابن ابي وقال رضي الله عنهما وعنه اصابتنا من عبد يوم خيبر فان الخضور لتغلي قال وجاءنا للنبي صلى الله عليه وسلم لا تاكلوا من لحوم الحمر شيئا فهريقوها قال ابن ابي وقال فتحدثنا انه انما نهى عنها في مكتمل وجاءنا علمتم محمد هم سمتنوه كذا الكريتوب دا وجه وجه وقال بعضهم نهى عنها البتة دوم تكتك مطلقا حرمت راقي كذا سيوجه خمس بياه ورد نور حلال ولا حرام لأنها كانت تأكل العذرات يوجه ذلك ذات نجاستون في الفريرة نقردي خير وجوهات إفريدوا شاوتي وبه قال حدثنا حجاج بن منهار قال حدثنا شعبة قال أخبرني علي بن ثابت عن البراء وعبد الله بن أبي وقال رضي الله عنهما أنهم كانوا مع النبي صلى الله عليه وسلم فأصابوا حمرا فطبقوها فنادى براء النبي صلى الله عليه وسلم أكفئوا القدورا وبه قال حدثني إسحاق قال حدثنا عبد الصمد قال حدثنا شعبة قال حدثنا علي بن ثابت سمعت البراء وابن أبي أوفى قال سمعت البراء قال سمعت البراء وابن أبي أوفى رضي الله عنهما وهم يحدثان عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال يوم خيبر فقد نسبوا القدور أكفئوا القدور وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا شعبة عن علي بن ثابت البراء رضي الله عنه وأنه قال غزونا مع النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثني إبراهيم بن
यानी बता मुकम्मल नस्खरा। हाँ وبه قال حدثني محمد بن ابي الحسين قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا ابي عاصم بن عامر بن عباس رضي الله عنهما قال ادري انا رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا حملت الناس على بباروري على وجهك باروري يا gandagi khuri ya khamakal li wal pasijam فكره ان تذهب فانقلتهم او حرمه في يوم خيبر لحم او لا حرمه لحم الخمور داود غير بدل لي إذا مطلقا حرمت وجه ممتنع معلوم بس مولانا سے وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. और क्या माना से आदमाई और करीबी दोस्त दे ضرور बशाते